سراولكم يحبطوهم لكم، سليباتكم يحرقوهم لكم، قلاويكم يشوهم لكم، وزبوبكم يرضعوهم لكم. ولا كان واحد فيكم راجل يتقدم ودير القحبه انت تبون 20 سنة انت واقف وتبول وتدي فيه من القدام ومن اللور، وجيت تحوس تولي رايس. والرخيص تاع بن فليس هذاك وجه البليس شبعوا فيك تبع بيس. لو كان تجيك وحده برك دير لك البيبا ما تريزيستيش والو، تحوس تحكم في الرجالة والنساء. والله يا ميهوبي يا ميهوبي وجه السوا اللي تجي الزل كاع يفرغوا فيك يا الطحان يا وجه الخبزة. بن قرينه روح نقي ثمتك من روينه، ومن بعد روح قنبر بينا. وانت يا بالعيد يا خي على بالك زنانتك قصيرة ما تلحقش للبعيد، طالق روحك كي البعير وجاي حبيتو تنيكو البلاد. نكتو البلاد déjà يا العطايين، نكتو البلاد ودرتو الشعب في الظل. نحتوني يماكم نعطي باباكم يا القحاب. هذا هو ال message اللي حبيت نوصلو للنقوشه تاع هادو تاع المترشحين. ماشي نيكم مواتكم نتوما تحكموا في البلاد، نتوما انت انا يحكم فيا العطايين هادو. شوفوا نيكم مواتكم كيما راكم، ونعطي باباكم ولد القحبه اللي شوفوا ولد القحبه ينعطي زمو اللي فوطي عليهم، ينعطي باباه وفرخو كبول. شوفوا يا ولاد القحاب مكتوبة فيه dessin قد هك مرسيدس اللي كنت تعرفوه مرسيدس، واش كاتب؟ انتاج وطني. ما نقول، ما نعرف واش راح نقول. هاي انتاج وطني مين خدمته؟ اختك.